مرحبا بكم اخواتاتي في قناتكم قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وباحسن حال. اخواتاتي اليوم جبت لكم احدث موديلات قنادر صيف، قنادر كتان تاع دار، موديلات بزاف هايلين تحتاجهم للخياطة، خياطة عصرية تناسب اذواقكم لصيف 2025. خياطتهم هايلة و simple وانيقة، نتمنى تنال اعجابكم تزعوا عليهم موديل خواتاتي وتخيطوا ان شاء الله قنادر صيف تاع كتان باهيين وانيقين، موديلات هايلة و simple style ها روعه. شوفوا هذا الموديل كي جاي simple باهي، موديل روعه تحفة، نتمنى ينال اعجابكم تنزعوا عليهم موديل خواتاتي الخياطة. même هذا الموديل ثاني باهي، خياطة عصرية متحوفه بزاف هايلة خواتاتي هذه الخياطة، نتمنى تنال اعجابكم. même هذا الموديل ثاني باهي تقدروا تهزوا عليه الموديل. شوفوا الزبر تاعو كيفاه جاي من فوق، خياطة عصرية احدث خياطات عام 2025. même هذا ثاني يشبه له، شوفوا خياطته كيفاه جاية simple انيقه. حتى هذا الموديل تحفة، شوف شحال باهي روعه، خياطتهم تحفة و simple وانيقه. نتمنى تنال اعجابكم وتشاهدوا الفيديو للاخير. شوفوا هذا الموديل تاع تيك الخرج جديد بزاف هايل، نتمنى يعجبكم هذا الموديل خواتاتي وتشاهدوا الفيديو للاخير. وإذا أعجبكم الفيديو اعملوا إعجاب واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، ونتمنى لكم فرجة ممتعة، وإلى فيديو آخر إن شاء الله. إلى اللقاء.